نفسي اصرخ بصوت عالي وقلكن انكم انتم بتقدروا تعملوا مال بطريقة اسهل وابسط من كل التعقيد اللي انتم عايشينه. والله لما فيق الصبح وشوف الناس طالعين على الوظيفة ومو عرفانين الامكانيات اللي موجودة عندهم ورضيانين براتب ثابت، والله بزعل من قلبي. معقول رب العالمين عطاكم كل هالنعم واخر شيء انتم حاطين رقبتكم بايدين غيركم؟ معقول عم تداوموا 8 ساعات باليوم 5 ايام بالاسبوع مشان تاخذوا راتب ثابت ما عم يكفيكم لاخر الشهر؟ معقول نفس المهارات ونفس الاشخاص ونفس المكان قاعدين طول عمركم؟ فحسيت انه في شيء غلط بالحياة، ولا هذا الاحساس عادي انه يمر عليكم؟ هذا الاحساس اللي عم تحسوه انكم قاعدين بمكان غلط وعم تقولوا ما باليد حيله، في بالايد حيله. انتم عايشين بهذا العصر اللي موجود التليفونات بين ايديكم. هذا التليفون مو بس مشان تشوفوني، هذا التليفون مو مشان تشوفوا فلان وعلان، هذا التليفون فيكم تطلعوا احلى دخل من وراه. والله ما عندي دخل الا من خلال هذا التليفون، والله ما عندي ولا قرش بفوت على البيت الا من خلال هذا التليفون، وراتب بنتي بتاخده من الملكة، بما انه انا عايشه بالدنمارك. ما عندي ولا شيء ثاني بفوت على البيت الا من ورا تليفوني. فتليفونكم بجيبتكم معناتها شغلكم بجيبتكم. في طريقة أسهل تجيبوا فيها مال. فأي شخص حابب يتعرف على فرصة عمل حقيقية، ما بدي إياكم تبدأوا معي لتتأكدوا إنه كل شيء حقيقي، الشركة موجودة وكل شيء موجود على أرض الواقع. فأي حدا حابب فعليا يتعرف على هي الفرصة بس يتواصل معي على رقم الواتساب الموجود هون.